شفت يا عم اللي حصل؟ ايه يا عم اللي حصل؟ بيقول لك الاهلي بعد برونزيه كاس العالم للانديه هيروح كاس السوبر وهيبقى مريح والبرونزيه مفرحاه وهيخش اول ماتش مع سيراميكا هتدغدغ عليه السيراميك. طب ده كلام؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، تحياتي لكل اصحابي وكل حبايبي. نبدا الكلام بذكر الله، فلا اله الا الله سيدنا ونبينا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الاهلي يا ساده، الاهلي يا ساده، الاهلي يا ساده، من بعد برونزيه كاس العالم للانديه دخل على كاس السوبر المصري وهاتك يدعك في السيراميك. قال لك سيراميكا بعد البرونزيه الاهلي هيجي متكحكح، الاهلي هيجي مريح، الاهلي هيجي فرحان بالبرونزيه، هنخش نعمل عليه مصنع. الاهلي مسك المصنع دغدغه شوط اول وشوط تاني، تمام؟ ويقول لك ايه؟ كأس السوبر، كأس السوبر للأبطال. أنا عايز حد من حضراتكم يقول لي كأس سوبر الأبطال بناء على إيه؟ في بطل في الأربع أندية غير الأهلي؟ حد يقول لي في بطل في الأربع أندية غير الأهلي؟ حد يفهمني؟ يعني أنا عايز أفهم حاجة. بيراميدز ده لو خد ميدالية صفيح قبل كده حد يقول لي؟ يعني ده هيموتوا وقبل في المؤتمر الصحفي قبل المباراه يقول لك رمضان صبحي وعبد الله سعيد يقول لك الحكايه الروايه احنا واحنا. انتوا خدتوا ميداليه صفيح قبل كده؟ خدتوا بطوله؟ يعني انا عايز افهم كاس السوبر الابطال ازاي؟ يعني حتى اللي عامل الاسم عامله غلط. كاس سوبر الابطال ازاي؟ هل في فريق في الاربع انديه بطل غير النادي الاهلي؟ يا جماعه اتكلموا كلام زي الناس، اتكلموا كلام زي الناس. يعني بيراميدز ما خدش بطوله ولا حتى معاه ميداليه صفيح، تمام؟ فيوتشر ما خدش بطوله ولا حتى معاه ميداليه سلستين. سيراميكا ما خدش غير بطوله الرابطه اللي ما حدش من الكبار بيلعب فيها. يعني ما حدش من الكبار بيلعب في بطوله الرابطه دي بطوله للحواري، بطوله بتوع حواري شيكاغو، تمام؟ ليه؟ لان بياخدوا من معظم الانديه الكبيره بياخدوا منها لعيبه المنتخبات والانديه دي بتعتذر. بطوله كاس يا جماعه اتكلموا كلام زي الناس عشان الناس تحترمكم. الناس لما تحترمها تحترمكم. كاس سوبر الابطال بناء على ايه؟ هو في غير النادي الاهلي؟ مفيش غير النادي الاهلي، تمام. النادي الزمالك النهارده بعت انسحاب من كاس الرابطه، تمام. قبلها باسبوع النادي الاهلي بعت اعتذار عن المشاركه في بطوله الرابطه، تمام. في وقتها راح بتوع اتحاد الرابطه راحوا مغرمين الاهلي مليون جنيه. ما عدتش 10 ساعات بعد ما النادي الاهلي بعت. طب النهارده نادي الزمالك بعت وبعد بيقول لك ايه؟ ده الكلام من نادي الزمالك، بعد بيقول لك ايه؟ النادي الزمالك منسحب من البطوله. حلو قوي، مستنيين بقى تقولوا بقى 2 مليون جنيه ولا مليون جنيه زي الاهلي يا عم المعتذر. لا، ده طلع بتوع الرابطه يقول لك نادي الزمالك اعتذر. طب احنا نصدق نادي الزمالك اللي بيقول لك انا انسحبت ولا نصدقكم انتوا اللي بيقولوا اعتذرت؟ ما احنا مش عارفين لكم وجهه. نداء نخش على النادي الاهلي واخبار النادي الاهلي عشان احنا تعبنا من الرابطه ومن اتحاد الكوره. نداء الى جمهور النادي الاهلي، نداء الى جمهور النادي الاهلي العظيم. خش دلوقتي يا بيه على جلوب سكر واضرب صوتك للنادي الاهلي عشان النادي الاهلي احسن نادي في الشرق الاوسط، وبالنسبه لنا احسن نادي في العالم. بالنسبه لنا النادي الاهلي احسن نادي في العالم. هو النادي الاهلي نمبر 1 ولغايه ما عايز تعد. بالنسبه لنا النادي الاهلي خشوا يا جماعه صوتوا. نداء الى كل جمهور النادي الاهلي خشوا صوتوا على جائزه جلوب سكر عشان النادي الاهلي يبقى احسن نادي في الشرق الاوسط، تمام. السوبر المصري بقاله نداء شهير، نداء حديث، نداء عالمي. ايه هو النداء؟ عاشور.
عاشور. عاشور امام عاشور يا جماعه بعد الجون بتاع امبارح خلى الزملكاويه يكلموا نفسهم. والله زي ما بقول لكم خلى الزملكاويه يكلموا نفسهم. امام عاشور عامل حرقان، امام عاشور عامل قلبان، امام عاشور عامل دوخان لكل واحد زملكاوي. السوبر المصري بقى له النداء الشهير بتاعه دلوقتي، كل ما تروح لواحد يقول لك، يعني انا دلوقتي لما قابلت اصحابي الزملكاويه كل ما اقابل واحد يقول له ايه؟ عاشور. هو يسمع كلمه عاشور دماغه تمشي ودماغه تلف. عاشور عامل دوخان وقلبان وهيجان لاي حد مش منتمي للنادي الاهلي. اي حد مش منتمي للنادي الاهلي امام عاشور مدوخه. من الاخر الاهلي يفوز على سيراميكا بقضيه جديده، بقضيه مذله موجعه مؤلمه لامام عاشور. امام عاشور عمل القضيه الثانيه في سيراميكا، خلى المدير الفني بتاع سيراميكا واللعيبه ماشيه تتهرتل بالكلام. هوب كانوا عايزين يضربوا الحكم. طب الحكم ما عملش حاجه، ده الحكم يعني انا مش عارف الحكم. انتوا بتعترضوا على الجون بمناسبه ايه؟ ده الجون من نص الملعب امام عاشور واخدكم 1 2 3 والرابعه في العارضه والخامسه اللعيب بتاعكم اللي دخلها. انتوا بتتكلموا في ايه؟ ايه؟ من الاخر امام عاشور ابكى كل الجمهور اللي مش منتمي للنادي الاهلي. امام عاشور علم على الكل، امام عاشور مبدع، امام عاشور مكسر الدنيا. الزمالك انسحب، انا مستني بقى الرابطه زي ما طلعت غرامه النادي الاهلي بعدها مفيش ب5 ساعات تطلع غرامه نادي الزمالك. لا ده هم طالعين يقول لك ايه؟ يعني الزمالك اللي هو بعت خطاب ان هو منسحب من البطوله بتاعت الرابطه. لا، نادي الزمالك الرابطه طالعه بتقول لك ايه؟ ده نادي الزمالك معتذر. يا عم ماشي، يا عم باهي، يا عم ماشي، يا عم حاضر. فين الغرامه؟ اللي انت لما النادي الاهلي اعتذر طلعت الغرامه وقتي. فين يا عم؟ طيب بدل ما انت طالع تقول اعتذر ولا انسحب، طلع الغرامه. انت خايف من مين؟ ارحمونا. خلوا عندكم مبدأ حتى في العقوبات خلي المبدأ واحد. فين بقى؟ يعني مستني الغرامه تطلع. انا مستني طلعتي؟ لا ما طلعتش. طلعتي؟ لا ما طلعتش. الله، طب فين الغرامه؟ ولا انتوا دكوره بس وهات اجلاب في غرامات على النادي الاهلي؟ ما تفهمونا. والله العظيم الواحد عايز يقول لكم ايه؟ حكايه فتوح، احلى حاجه في حكايه فتوح يا رجاله ان نادي الزمالك اعلن ان هو عايز يبيعه. تمام؟ انا دلوقتي كشخصي معايا الكوبايه دي عايز ابيعها. تمام؟ انا هبيعها، ما ارجعش انا اللي اشتريها ولا ايه؟ يعني انا قررت ابيع الكوبايه، ارجع انا اللي اشتريها؟ يعني انتوا بتضحكوا على مين؟ ولا بتهببوا ايه؟ ولا بتعملوا ايه؟ انا عرضت الكوبايه دي للبيع، ما ارجعش اشتريها. تمام؟ انا بعرض حاجه للبيع، ما ارجعش انا اللي اشتريها. تمام؟ سبحان الله. يعني بيضحكوا على نفسهم، ما تعرفش، بيدوخين يلمونا، ما تعرفش هم عايزين ايه بالظبط. انما كل اللي حصل ده بقياده ممدوح بيك عباس. تمام؟ هو اللي خلص الليله. تمام. طيب هو اللي خلص كل حاجه. هو اللي قال لاداره نادي الزمالك تتعاقد مع فتوح. هو اللي قال لي مش عارف ايه لمين. هو اللي قال لي ايه مش عارف لمين. مش عارف. تمام. خلصت وكله تمام. زمن العجائب وكله بالقليسطه. بشكر كل جمهور النادي الاهلي اللي داعمني في القناه.
اللي مشتركش يا جماعه يتفضل ويتشرفني وعلى دماغي يفضل يشترك في القناه ويضرب الجرس بروسيه ويضرب اللايك بطوليه. بشكركم والسلام عليكم.